السلام عليكم، مرحبا بكم احلى مشاهدين واحلى متابعين والعائلة تاعي الكبيرة كما نسميكم واللي نعتز بها. اليوم وما نطولش عليكم في الهضرة، كنت جاية انا ولادي من الخدمة وعيانه عيانه واش نقول لكم، وهما يسقسوا فيا ماما واش غادي طيبينا اليوم، واش راح دينا عشاء. كنت حايره، قابلني هذا كنت باين نركب في البيس، قابلني هذا راه حال محل تاعه حالين en face les bus اللي يدور وهران. قلت نروح نسقسي وندي فكرة. بهرني كما يقول لك، المعاملة تاعهم ما شاء الله، يطيب قدامك. كيما راكم تشوفوا كيما هاك. خيرت انا هذه دجاجه جاتني كبيرة وشابه الله يبارك، وطلبت منها زعما قلت لها غادي نصور معليش خويا نشوف طريقه تاع التحضير تاعها كيفاه دير، ما على باليش، والمشاهدين ثاني يدوك فكرة. قال لي ما كاش مشكل اختي مرحبا بك. هيا بغيت نشارككم هذا الفيديو. الدجاج شوية على الجمر، واش نقول لكم للامانة بنه روعه. ويقلشها هيدي لها ما على باليش، هذه normalement قال لي les épices spéciales la chapelure وفيها les épices. يطيب قدام الناس هكا، ريحه الشوا ريحه، وذوق ولادي عطالهم كاع شوية شوية. الله يبارك ما شاء الله، ربي يبارك له في رزقه. زعما هو فيديو ماهوش طويل، غير بغيت نشارككم هذه الفكرة، زعما تشوفوا كيفاه الدجاج على الطريقة تاع الجمر، هو يطيب قدام الناس والريحه ما تامنوش عقلكم. زعما كيما يقولوا خاوتنا المصريين، اللي ما يشتري يتفرج. وقلشها هكا، دير لها شوية طماطيس شوية بصل، جوية تاع حار. وفي الاخير نتمنى منكم اخوتي تدعموا قناتي باشتراك باه نشارككم. انا هكا شغل نتمشى نلقى حاجة تعجبني نبغي نصورها لكم، وقولوا لي الاراء تاعكم، زعما واش عجبكم، حاجة تعجبكم حاجة ما تعجبكمش.